استنى اقف عندي. ينفع اللي بيحصل معايا ده كل يوم بنشوف فيديو مش بيجيبوا 3 لايك 4 لايك؟ للاسف انا مش معايا حساب فشخ برضه مش هتتعلم ده من بلدك يا اسطى. احنا بنعمل الفيديوهات دي عشان كنت بس مش اكتر. لو زعلان اضحكك، لو متعصب اخليك تهدى، وفي الاخر مش عايز تقدر. هتقول لي هقدرك ازاي؟ طيب ممكن تعمل لي واحده لايك